أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. إنه لا يفلح الكافرون. أفحسبتم أنا خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش ومن يدع مع الله إلها آخر لا
الكافرون. سبحان الله ما شاء الله. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك